صباحيات الله، الناس تقول يا الله، انا اقعد على هوسته، على هوسته. زين يعني لا بالحلم خلصان منك، لا بالبيت خلصان منك، لا بالقلب. عوضه يا رب دخيلك شي يلعب بالمي، عوضه يا رب دخيلك صايد، عوضه يا رب دخيلك. اول شلونك يا عزيز؟ انا عزيزي. اول مرة انزل برمضان. اي. وسبحان الله صار 3 رمضان على التوالي. اي. نسوي شغله انتم تحبوها. الله. تعال. تعال يا عزيزي. تعال. صلى على النبي. تعال يا فاكهة القلوب. صلى على النبي. الله صلى على محمد وعلى محمد. ابو موسى، ابو سجاد، حج الوي، وفراس الكينج يقولون ردها اليه ان استطعت. والله لا ردها اليك ان استطعت. يلا تعال تعال روح اوقع. ودود راح اشوفك في شيء غريب من نوع. ما شاء الله ما شاء الله. ما صلى على النبي. اللهم صل على محمد وال محمد. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اللهم صل على محمد وال محمد. مثل انتظرونا راح ناخذ بها قرار. مثل بحرامات ما شاء الله. يلا يا عزيزي الله معاكم. ها ابو موسى، ابو سجاد، فراس، حج الوي، رديتها عليه لو ما رديتها؟ هذا الرد مريضه وقاسي. مريضه هاي وموجع. هاي مريضه. اي نعم مريضه. هاي كثيرة الزبدة. هاي الزبدة هاي مريضه خطيه. شو قوة باوع ذيله باوع باوع. مو غير شو اسمه؟ هاي وين هاي؟ غير ليت على قصادها. هاي شنو هاي goldfish؟ ما ادري شنو هي. هذا goldfish هذا؟ هذا goldfish؟ طوبة هاي شنو؟ ما شاء الله. اللهم صل على محمد وال محمد. ابو يحفظك شو شر النتاله. بس اكون الله شو شر النتاله. ها هي. زين فراس وينه؟ فراس ماكو، ادق عليه ماكو. سبحان الله. والله دقيت عليه هواية ماكو. نعم عزيزي. هاي يقولون صغيرة. اي. والله نوزنها. صلى على النبي. اللهم صل على محمد وال محمد. بسم الله. طبعا احنا نريدها ترتاح شوي. بسم الله. ما شاء الله تبارك. 4 5 5:15. 5:15 ما شاء الله. اي ما شاء الله. وشوف القصيرة، شوفها قصيرة سبحان الله، بس دق وزن ما شاء الله. اللهم صل على محمد وعلى محمد. يا عزيزي. نعم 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 ايها الحنظل. هذا صيد الحنظل، هذا صيد الحنظل، هذا صيد الحنظل. باعوا الطعم حنظل. تقول الطعم حنظل. يلا عزيزي. السلام عليكم، وصبحكم الله بالخير ورمضان الخير والصحة والعافية عليكم إن شاء الله. إخوان كل رمضان الحمد لله والشكر الله يرزقنا. أول شيء نحمد الله ونشكره على الرزق. الحمد لله. الحمد لله والشكر. بس الحيوان مثرب وهسه وقت تكاثر، واحنا نقول الحمد لله والشكر لأن دائما أنا بشهر رمضان أوقع مثربات والحمد لله والشكر أرجعهن والله يرزقني بالأحسن إن شاء الله. وهاي إن شاء الله كفارة إنه والله يشافوا مرضانا. آمين. ومرضاكم. آمين يا رب. ويقول لك تفضل نوزنها. يا الله صلوا على النبي. اللهم صل على محمد. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. يا الله. اللهم صل على محمد وعلى محمد. عدي عدي عدي. 5. فرض عليه شوية. 5 و400، 5.5 تقريبا. قول 5.5. هاي ما شاء الله. ما شاء الله. بسم الله بسم الله. ما شاء الله. على كيفك عيني، على كيفك، على كيفك عيني. بسم الله. راح نهدك يا خيي، راح نهدك. اخوان ودود ارجع شوية. يا عزيزي. بسم الله. صلى على النبي. اللهم صل على محمد وعلى محمد. ما شاء الله. ان شاء الله لا ندور بها لايكات ما مثل شاء ما الله. يقولون. اي بس انه سبحان الله الله يرزقنا بهن بشهر رمضان. ان واحنا ان شاء الله هم راح نرجعها لوجه الله سبحانه وتعالى. هاي. نرجعها في سبيل الله. أقول لك بشهر رمضان. يقولون ندور لايكات. يقولون دور. والله لو وصلنا للشرقيه. وهاي لعيون الدكتور سعد البزاز. اللاصق. اي والله. يوصلوها له. والله لو وصلنا للشرقيه. هذا مثرب. القناة الشرقية لعيون سعد البزاز الدكتور. ان شاء الله هاي راح ترجع وتذب ثربها. ان شاء الله. لان مثربه ذب ثربها وبالعافيه على يصيدها. الحمد لله. يا الله صلى على النبي. اللهم صل على محمد وعلى محمد. السلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه وسلم. السلام على رسول الله. الله وياك. الله وياك. في سبيل الله. بارك الله فيك. ان شاء الله الله سبحانه وتعالى يعوضنا. امين. بالاحسن ان شاء الله. امين يا رب. وربي يحفظكم ويرزقكم. امين يا رب. ها ود. هذا صيد الحنظل. نراكم لاحقا وصيد جديد ان شاء الله. الى اللقاء. نعم يا عزيزي، هذا وينه؟ جرد قاسي مو؟ الحيا والبطج. إيه، شلون تقول عليه حنظل؟ حنظل. مجبور جبروك على هذا الكلام؟ لا مو مجبور. مو برضاتي، مو برضاتي. تحياتنا للجميع. ابو موسى هو يحكيني. اي. يلا الحمد لله. يلا يا عيني. نراكم لاحقا. يلا.